بعض الحالات في الرقية، سواء في الرقية الشرعية أو غيره، بتحب إن أنت تديهم مثلا بعض الآيات القرآنية، الرقية الشرعية، فبتلاقي إن في ناس من الحالات بيقول لك أنت مش خايف إن أنت تديني الآيات عشان أقراها؟ الرسول صلى الله عليه وسلم قال بلغوا عني ولو بآية. بشوف احنا بننصح ناس كتير واخد بالك، بنقول لهم اقروا كذا وكذا وكذا من الايات لكشف الضر. ف يعني شوف احنا بنعمل بوصيه حبر الامه النبي صلى الله عليه وسلم. فيا رب يا رب كلنا بنتمنى ان احنا كلنا نحذو حذو. يعني حضرتك بالك قد ايه في مجال علم الفلك وفي دراسه هذا المجال الكبير؟ والله انا بعمل بعد حصولي على الدكتوراه منذ عامين فقط، واخد بالك، على الفضائيات. اما قبل ذلك كنت طبعا بعالج بعض الحالات في خارج مصر. كنت فاضي فقط لابحاث العلوم مش اكتر من كده. طب ايه يعني اقوى الحالات اللي حضرتك ما تقدرش تنساها ابدا في علاجك معاها؟ يعني تتذكر لنا من كثر الحالات، مثلا في حالات معينه حضرتك مثلا بيبقى ليها ذكرى معينه في علاجها مثلا، يعني ممكن تذكر لنا حاله مثلا من الحالات ديت ولا لا مش نسيت؟ والله انا افضل واخد بالك ان طبعا ده يعني هي اسرار انت تمنتني في سر، تمام، فما ينفعش ان انا افشي سرك، لان هي هتبقى خيانه للامان. طب اذا تم علاج حاله ولقيت حضرتك ان الحاله مستعصيه، بتلجأ ليه؟ او ايه اسلوب التعامل معاها؟ يعني نفترض بنعالج حاله وحصل ان الحاله ما اتعالجتش لاي سبب من الاسباب مثلا، ولو حتى لسبب غير معلوم، نتعامل معاها ازاي؟ ربنا سبحانه وتعالى قال على كتابه العزيز وفيه شفاء للناس. وبرضه عز وجل قال لكل داء دواء. تمام. ما اعتقدش ان مفيش حاله ما فيهاش، لم يصادفك اي حاله؟ لا الحمد لله رب العالمين، كله في كتاب الله. تمام. في كتاب المولى عز وجل. حضرتك قبل الثوره حضرتك كنت متواجد تقريبا خارج مصر؟ قبل الثوره كنت خارج مصر. كان ايه رايك او وجهه نظرك من الناحيه الفلكيه بقى ومن الناحيه الروحانيه في اللي كان بيحصل في مصر؟ هل كنت تتوقع بدون الثوره فعلا؟ والله انا كنت قلت ان من بدايه 1/1/2011 هيدخل كوكب اورانوس مجال الكره الارضيه. كوكب اورانوس ده مسؤول عن الثوره العصبيه للانسان. فكوكب اورانوس بيجي مره كل 55 سنه بيدخل مجال الارض، وبيقعد من سنه لسنه ونص، كبيره قوي سنتين. وهو جه 1/1/2011 هو هينسحب من مجال الكره الارضيه بعد ايام، هينسحب في 11/9/2012 اللي احنا فيها، وهيحل محله كوكب الزهره. كوكب الزهره ده مسؤول عن الحب والخير والسلام، هو مسؤول عن الجانب الحسي الجميل قوي واخد بالك في الانسان او في ابن ادم عموما. في ناس تقول لك ايه علاقه الكواكب بالناس، او ايه مدى التاثير ما بينهم وبين بعض. احنا كناس عاديين بنمتد غذائنا من الارض، من الام. الارض مكونه من ايه؟ من النبات ومن الهواء. طب النبات بيمتد غذائه منين؟ من الميه. باطن الارض، باطن الارض فيها فوسفات، فيها طاقه، فيها مغنيسيوم. نفس تركيبات كوكب الارض هي نفس تركيبات الكواكب. تمام. ومجموعاتنا مجموعاتنا اسمها المجموعات الاربعه او الابراج بتاعتنا اسمها الابراج الاربعه. المجموعه الاولى الهوائيه والترابيه الثانيه، والمجموعه الثالثه المائيه والناريه. عندنا 4 مجموعات. كل مجموعه بتقسم الى 3 ابراج. كل مجموعه بتقسم الى 3 ابراج، وكل برج بينتمي واخد بالك. علشان نرجع تاني لقصه النبات والغذاء. تمام. قالوا ان الناس معادن. الناس معادن. المعادن بتكتشف في باطن الارض.
وكل نوع من المعادن مركب من مادة السيليكا، مادة متبلورة اسمها مادة السيليكا. كل نوع من أنواع الأحجار الكريمة الخاصة بكل برج بيبقى تحمل نوعين من المعادن الموجودة أو الخاصة بكل برج من الأبراج بتاعتها في المجموعة الشمسية بتاعتها. حضرتك هل تتنبأوا أو مثلا حضرتك هل تعلم مثلا في علم الفلك هل يوجد مؤشرات إن الربيع العربي سيمتد صوابته إلى بقية الدول العربية؟ والله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذب المنجمون ولو صدفوا. طب هل يوجد في علم الفلك مش هنقول تنبؤ ما يدل أو ما يشير أو قد يحدث؟ فأنا دونا عن زملائي بحب دايما إن أنا أقول الوقت اللي احنا موجودين فيه. تمام. إنما بكرة هو طبعا غدا في علم المولى عز وجل، بالرغم من إن في وفق دي كل علم عليم.